بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من السوء. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطني بفاديكم بالكساء اليماني فغطيت به وصرت أنظر إليه فإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام. يا قرة عيني وسمنة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة أنها رائحة جدي رسول الله. فقلت لها إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله. لازمني أن أدخل معك تحت الكساء. قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب عودي قد عزمت لك. فدخل معه تحت الكساء وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أكبر وقال السلام عليك يا أمه وقلت عليك السلام. يا ولدي ويا قرة عيني وسمنة فؤادي. وقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة أنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت لها إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه
لي عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتعلمني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسيم وخليفتي وصاحب لوائي. قد عزمت لك فدخل علي تحت الكساء، ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله. أذن لي أن أكون معكم تحت الكساء. قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بترقي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي. يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم. لا حرب لمن حاربه وسلم لمن سالمه وعدو لمن آذاه ومحب لمن أحبه. إنه مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وعذب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات، إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدهيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبتي. هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين
وأتانا أمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مرئية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يجري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد عزتني أن أدخل معكم فألتزمني يا رسول الله وقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد عزمت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكسوة وقال لي أمين الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله عليه السلام. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل العام وفيها جمع من شيعتنا ومحبينا إلا نزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرتهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي بذنب الله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. وقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الآن وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محبوبون إلا وفرج الله حما ولا مغموم إلا وكشف الله كما ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته. فقال علي إذا والله خذنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا للدنيا والآخرة ورب الكعبة.